الله وبركاته، يسعد لي مساكم حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا اليوم حبيت اشارككم فرحتي بمناسبه تفعيل قناتي، وبتشكر كل اللي وقفوا جنبي وكل اللي دعموني وكل اللي كانوا سند لي. طبعا بتشكر اول شيء بتشكر حبيب قلبي جوزي عمري حياتي، هو اللي وقف جنبي، هو اللي شجعني، وهو اللي كان سند لي. طبعا وثاني شيء بشكر اختي وحبيبتي رهان، اختي وحبيبتي وصديقتي واعز من هيك. وبشكر هادي طبعا اللي هو ابن اختي وابن حبيبتي، وبشكر اخويا ابو خالد جنيدي وبتشكره من كل قلبي. وبشكر اخويا طالب كان سند ليا، وبشكر اخويا ادم كمان، وبشكر اختي اناقه، بشكر اختي رهان، بشكر اخواتي كلهم طبعا هبه وسماح وسهى طبعا وشيماء حبيبه قلبي، هي تركتها كمان هي روحي وهي وش السعد عليا وهي وش الخير عليا طبعا. ويا ريت ما نكون نسيت حدا. وبشكر يوميات فلسطينيه، وبشكر مياده، وبشكر حبايبي كلهم اللي وقفوا معايا، وان شاء الله تكون اكيد فرحتي هي فرحتكم، وان شاء الله ما اكون نسيت حدا. بشكر مين كمان بتذكر عشان ما انساش حدا، وبشكر اخويا ممدوح المصري طبعا، واخويا جهاد طبعا، كلكم اخواتي، واخويا محمد الزعبي كمان اخ عزيز عليا طبعا، واخويا ادم انا شكرته. حبيت تشاركوني فرحتي، وجبت تورتايا طبعا مش ليا، ليكوا انتوا، لانه انتوا اللي فرحتوني، انتوا اللي خليتوني، انتوا اللي كبرتوني، انت اللي وقفتوا معايا حبايب قلبي. كثير انا سعيده والله العظيم، كثير انا سعيده اني معاكم، وفعلا انتوا صرتوا عيلتي الثانيه. وما قلتلكوش حبيت اصدر وجهي لاول مره يعني بمناسبه افرحكم معايا، اني فرحانه. ان شاء الله ما اكون نسيت حدا يا رب. طبعا مياده المصريه شكرتها، انا اكيد شكرتها، شيماء حبيبتي، وقال لكم ايه، انا مبسوطه كثير كثير، كان نفسي والله العظيم كان نفسي تكونوا كلكم جنبي وكلكم معايا، لانه فرحتي ما تكبل غير فيكم. وحبيبه قلبي خالتي ام احمد، يا رب يا رب يا رب يشفيكي، يا رب يا رب بتمنى لك الشفاء باسرع وقت. وسحوره حبيبه قلبي، يا رب يشفيكي يا سحر، يا رب والله العظيم انا مش مبسوطه ولا سعيده عشان انت وخالتي تعبانين، يا رب يتم شفاكوا على خير. طبعا وبشكر اختي وحبيبتي وعمري وروحي رنا، اخواتي تركتن للاخر طبعا، حبيبه قلبي يا رنا بتمنى لك ان شاء الله النجاح الدائم يا رب العالمين. وسوزي حبيبه قلبي يا سوزي، عمري وحياتي وروحي، مش بس اختي، بنتي سهير حبيبه قلبي، يا رب يقومك بالسلامه يا رب، وتفرح ببناتك يا رب يا حبيبه قلبي. طبعا سبتكم للاخر اخواتي عشان انتم حبايب قلبي. وطبعا وسهى مرت اخويا طبعا كمان تركتها للاخر مع اخواتي، حبيبه قلبي هي اختي وهي رفيقه عمري، وان شاء الله ما اكون نسيت حدا، ذكروني لو انا نسيت حدا. خال حمود، حمودي اخويا حمودي حبيبي، وست الكل اكيد، ست الكل، ست الحبايب عمره وروحي، الله يخلي لي اياها يا رب ويطول بعمرها ان شاء الله ويخليها فوق روسنا. هي فرحتنا وهي حياتي وهي عمري، حبيبه قلبي يا ماما اشتقت لك كثير، وحشتيني كثير، ونفسي اشوفك والله، هي اول سنه اغيب عنك وما اشوفك، كثير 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 انا اشتقت لك يا عمري، حبيبه قلبي الله يطول بعمرك ويخلي لي اياكي فوق روسنا. طبعا حبيبه قلبي مدحت وهيفا، ما بقولكم وهيفا اذا نسيت حد ذكروني. طيب لكن يلا تنقطع التورته مع بعض، ويا ريتكم جنبي، فرحتي مش راح تكمل الا فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. عقبال ما افرح لكم يا رب واشوف التورته بتاعكم كلكم. وهيك حبايبي
بتمنى ان شاء الله ما اكون نسيت حدا يا رب. بتمنى تكون ذكرتكم كلكم لانكم انتم فعلا عيلتي الثانيه وغاليين علي والله. واقول لكم تصبحوا على خير حبايب قلبي، وبتمنى لكم النجاح يا رب، بتمنى ان شاء الله توصلوا مش الالف، المليون يا رب العالمين. تصبحوا على خير حبايب قلبي، باي. الله وبركاته، يسعد لي مساكم حبايبي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. طبعا اليوم حبيت اشارككم فرحتي بمناسبه تفعيل قناتي، وبتشكر كل اللي وقفوا جنبي وكل اللي دعموني وكل اللي كانوا سند ليا. طبعا بتشكر اول شيء بتشكر حبيب قلبي جوزي عمر حياتي، هو اللي وقف جنبي، هو اللي شجعني، وهو اللي كان سند ليا. طبعا وثاني شيء بشكر اختي وحبيبتي رهان، اختي وحبيبتي وصديقتي واعز من هيك. وبشكر هادي طبعا اللي هو ابن اختي وابن حبيبتي، وبشكر اخويا ابو خالد جنيدي وبتشكره من كل قلبي. وبشكر اخويا طالب كان سند ليا، وبشكر اخويا ادم كمان، وبشكر اختي اناقه، بشكر اختي رهان، بشكر اخواتي كلهم طبعا هبه وسماح وسهى طبعا وشيماء حبيبه قلبي، هي تركتها كمان هي روحي وهي وش السعد عليا وهي وش الخير عليا طبعا. ويا ريت ما نكون نسيت حدا. وبشكر يوميات فلسطينيه، وبشكر مياده، وبشكر حبايبي كلهم اللي وقفوا معايا، وان شاء الله تكون اكيد فرحتي هي فرحتكم، وان شاء الله ما اكون نسيت حدا. بشكر مين كمان بتذكر عشان ما انساش حدا، وبشكر اخويا ممدوح المصري طبعا، واخويا جهاد طبعا، كلكم اخواتي، واخويا محمد الزعبي كمان اخ عزيز عليا طبعا، واخويا ادم انا شكرته. حبيت تشاركوني فرحتي، وجبت تورتايه، تورتايه طبعا مش ليا، ليكم انتم، لانه انت اللي فرحتوني، انت اللي خليتوني، انت اللي كبرتوني، انت اللي وقفتوا معايا حبايب قلبي. كثير انا سعيده والله العظيم، كثير انا سعيده اني معاكم، وفعلا انتم صرتوا عيلتي الثانيه. وما قلتلكوش حبيت اصدر وجهي لاول مره يعني بمناسبه افرحكم معايا، اني فرحانه. ان شاء الله ما اكون نسيت حدا يا رب. طبعا مياده المصريه شكرتها، انا اكيد شكرتها، شيماء حبيبتي، واقول لكم ايه، انا مبسوطه كثير كثير، كان نفسي والله العظيم كان نفسي تكونوا كلكم جنبي وكلكم معايا، لانه فرحتي ما تكمل غير فيكم. وحبيبه قلبي خالتي ام احمد، يا رب يا رب يا رب يشفيكي يا رب يا رب، بتمنى لك الشفاء باسرع وقت. وسحوره حبيبه قلبي يا رب يشفيكي يا سحر يا رب، والله العظيم انا مش مبسوطه ولا سعيده عشان انت وخالتي تعبانين، يا رب يتم شفاكم على خير. طبعا وبشكر اختي وحبيبتي وعمري وروحي رنا، اخواتي تركتن للاخر طبعا، حبيبه قلبي يا رنا، بتمنى لك ان شاء الله النجاح الدائم يا رب العالمين. وسوزي حبيبه قلبي يا سوزي، عمري وحياتي وروحي، مش بس اختي، بنتي سهير حبيبه قلبي، يا رب يقومك بالسلامه يا رب، وتفرح ببناتك يا رب يا حبيبه قلبي. طبعا سبتكم للاخر اخواتي عشان انتم حبايب قلبي. وطبعا وسهى مرت اخويا طبعا كمان تركتها للاخر مع اخواتي، حبيبه قلبي هي اختي وهي رفيقه عمري، وان شاء الله ما اكون نسيت حدا، ذكروني لو انا نسيت حدا. خالي حمود، حمودي اخويا حمودي حبيبي، وست الكل اكيد، ست الكل، ست الحبايب عمره وروحي، الله يخلي لي اياها يا رب ويطول بعمرها ان شاء الله ويخليها فوق روسنا. هي فرحتنا وهي حياتي وهي عمري، حبيبه قلبي يا ماما اشتقت لك كثير، وحشتيني كثير، ونفسي اشوفك والله. هي اول سنه اغيب عنك وما اشوفك، كثير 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 انا اشتقت لك يا عمري، حبيبه قلبي الله يطول بعمرك ويخلي لي اياكي فوق روسنا. طبعا حبيب قلبي مدحت وهيفا، ما بقولكم وهيفا اذا نسيت حد ذكروني. طيب لكن يلا تنقطع التورته مع بعض، ويا ريتكم جنبي، فرحتي مش راح تكمل الا فيكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. عقبال ما افرحلكم يا رب واشوف التورته بتاعكم كلكم. وهيك حبايبي بتمنى ان شاء الله ما اكون نسيت حدا يا رب. بتمنى تكون ذكرتكم كلكم لانكم انتم فعلا عيلتي الثانيه وغاليين عليا والله. واقول لكم تصبحوا على خير حبايب قلبي، وبتمنى لكم النجاح يا رب. بتمنى ان شاء الله توصلوا مش الالف، المليون يا رب العالمين. تصبحوا على خير حبايب قلبي. باي.